ازيكم يا اجمل متابعين؟ عاملين ايه؟ كل سنه وكلكم طيبين. معاكم ريهام صبحي، دي قناتي على اليوتيوب ريهام صبحي، كمان البيج بتاعتي على الفيسبوك ريهام صبحي ريهام كيتشن. برحب بكل المتابعين. والنهارده جايبه لكم وصفه فطير الملاك. اتطلبت مني كتير وكنت يعني ما عملتهاش قبل كده، ما صورتهاش قبل كده، فالمره دي عملتها وقلت اصورها وانزلها لحبايبي اللي طلبوها. يلا بينا ندخل الفيديو. ما تنسوش سبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، فولو ومتابعة على البيج بتاعتي على الفيسبوك ريهام صبحي ريهام كيتشن. وتعالوا نعمل احلى فطير ملاك النهاردة. طعمه تحفة تحفة تحفة، مظبوط بالملي. اتبعي معايا المقادير بنفس المقادير اللي انا عملتها والخطوات، هيطلع ناجح معاكي جدا. لايك اسفل الفيديو، يلا نشوف الوصفة. اول حاجه حبايبي، انا هعمل مقدار كيلو من الدقيق، وانا استخدمت دقيق اللي هو دقيق مخبوزات او دقيق البيتزا، مكتوب عليه مخبوزات او دقيق بيتزا. نوعه دوبيلا او اي نوع متوفر عندك، بس يكون دقيق مخبوزات. هننخله الاول، هنخل كيلو دقيق علشان لو في اي رواسب، وكمان عشان ادخله شويه هواء ويكون يعني في فلافي كده وناعم، فلازم يتنخل. الخطوه دي مهمه جدا. بعد ما نخلت الدقيق هنزل بكوباية وربع من السكر، وسكر عادي حبيبات، كوباية وربع. ده الطعم المظبوط، او سكره كان مظبوط، حابة تزوديه يكون مسكر شوية هتزودي الكوباية ونص. تمام كده. انا استخدمت كوباية وربع. هقلب بس اوزع السكر كويس مع الدقيق بالمعلقة، وامشي معايا بنفس الخطوات. هحط رشة ملح صغيرة خالص، او معلقة ملح ممسوحة صغيرة، وهقلب المكونات كويس جدا عشان اوزع السكر والملح بالتساوي مع الدقيق. بعد كده هنزل بكوباية وربع من الزيت. انا شفت ناس بتعمله بالزيت المقدوح وناس بتعمله بالزيت البارد. بصراحة انا دفيت الزيت، دفيته يعني سخنته شوية على النار واستخدمته. خلاص. بصراحة الفطير الملاك طلع تحفة، طري جدا وقلبه هش قوي. هتشوفوه معايا دلوقتي في الفيديو، وفي اخر الفيديو هتشوفوه شكله. بس المهم نزلت بكوباية وربع من الزيت، وده المقدار المظبوط على كيلو من الدقيق. نزلت بالزيت وبفضل ايه بقى، اقلب فيه مع دقيق، ابسه في الدقيق. يعني بتلاقي الدقيق بتاعك مندي زي الرملة بتاعة البحر بالظبط كده. تمسكيه كده وتقلبيه كله في الزيت، علشان الخطوة دي مهمة جدا. كأنك كده بتغلفي الدقيق بتاعك بالزيت، بيطلع النتيجة تحفة جدا. خلاص. بعد كده انا حطيت معلقة كبيرة من ريحة الكحك، ادت طعم الفطير، وديته في مكان تاني خالص، كان طعمه وريحته تحفة. وحطيت معلقتين سمسم ني، او ممكن تستغني عنهم، دي اضافات انا حطيتها من عندي. بعد كده نزلت بمعلقتين كبار ممسوحين من الخميرة الفورية، معلقتين كبار ممسوحين من الخميرة الفورية. بعد كده هعجن عندي بمية دافية. حطيت كوباية من المية الدافية، والكوباية التانية ركنتها جنبي. طول ما انا بعجن بستخدم منها بالتدريج حسب ما ياخد العجينة، ما العجين معاكي. طبعا العجين عشان اتبس كويس بالزيت، فطبعا هو مش هياخد ميه كتير، بس برضو ما تعجنيش فيه وتلاقيه ناشف في ايدك وتقولي هو كده اخاف تطرى مني. لا، افضلي زودي ميه بالتدريج لحد ما تعجني العجينه، تلاقيها ملساء وناعمة في ايدك جدا. يعني ناعمة بتتفرد بسهولة وتتلم بسهولة. المهم عشان احنا عايزين نربي عرق في العجينة دي، فهتعجني لمدة 10 دقايق او ربع ساعة. طبعا لو بالعجان ربع ساعة، بايدك اعجني شوية وريحي شوية. تضيفي ميه، انا ضفت بالظبط، خدت معايا العجينه كوبايتين الا ربع من الميه. ممكن انواع دي تانية تاخد اقل او تاخد اكتر، علشان كده بقولك افضلي ضيفي ميه بالتدريج وانتي بتعجني. ولو لقيتيها بتلزق في ايدك، اعجني وما تزوديش دقيق، اعجني مع استمرار العجن هتلاقيها بقت ايه، متماسكه، لحد ما تلاقوها ناعمه في ايديكوا كده وجميله. لميها كده على بعضها وحطيها بقى ايه، هنسيبها تختمر لمدة ساعة. لو هي اختمرت في خلال النص ساعة،
برضو ما تستعجليش وتشكليها، لا سيبيها ساعة كاملة ترتاح وتختمر براحتها خالص. انا غطيتها بالاسترتش راب وغطيتها بفوطة وحطيتها في فرن البوتاجاز بس وهو مطفي. خلاص سبتها بقى، انا سبتها ساعة ونص. خلاص. في خلال الساعة ونص بجهز الحشو. انت ممكن تعمليه في حشو، ممكن تعمليه سادة. حطيت جبت زبيب، انا كان عندي الزبيب اللي هو الاسود ده بيبقى طعمه حلو جدا. حطيت معاه معلقة صغيرة من القرفة، القرفة البودر، ومعلقتين صغيرين من جوز الهند، وحطيت كمان معلقة صغيرة من السكر، وحطيت شوية من السوداني. يعني دي حشوة كده انا يعني دي حاجات انا بحبها في الحشوة. تقدري انت تحطي اي حاجة تانية، ممكن تحطي زبيب بس، سوداني بس، شوية سكر بقرفة، تعمليها سادة خالص براحتك خالص. يبقى انا حطيت زبيب وقرفة وسكر وجوز هند وسوداني، كلها معلقتين صغيرين من كل حاجة. خلاص العجينة بتاعتي بعد ما عدى عليها ساعة اختمرت وعليت. جبت بقى ايه، جهزت الصواني اللي هشكل فيها واحط على طول في الصواني. اول حاجة باخد كورة، كورة كده قد التفاحية الحجم المتوسط. ماشي. كرة قد اللي في ايديا دي كده، انا بصراحة ما وزنتهاش. بمسكها. بصوا العجينة طرية جدا، ما بتحتاجش تتفرد بنشابة ولا اي حاجة. انتي بتاخدي كورة كده في ايدك وتبططيها في ايدك وتحطي الحشو في النص وتقفلي عليها وتقفليها، تعمليها زي بقجة كده، مش عارفه بيسموها ايه، بس انتي بتقفليها كده من ورا. بصوا ركزوا في الفيديو قوي في طريقه التقفيل بتاعتها، علشان ايه دي مهمه جدا اثناء التسويه ما تتفتحش معاكي. هتكوريها وتلميها وتعملي لها بوز كده من فوق. خلاص. وتبططيها على قد قرص الطعميه مثلا اللي هو الحجم المتوسط. خلاص. رصيهم في الصينيه بعيد عن بعض، ما تخليهمش متلزقين في بعض، لان احنا هنسيبها تختمر لمدة ساعة كمان. خلاص ممكن ساعة او ساعة ونص كمان. خلاص العجينة دي كلها عملت لي 34 قطعة من فطير الملاك. الحجم اللي انا عاملاه، لو انت هتعملي حجم اكبر ممكن هتقل معاكي في العدد. خلاص. طيب بعد ما شكلت الصواني بتاعتي انا بس اديتها شكل كده، ان في ناس عندها طباعه بتطبع رسمه على القرص. انا مش عندي، فعملت علامه صليب كده صغيره بطرف السكينه علشان تديها شكل. بس دي حاجه اختياريه، ممكن تعمليها ساده وممكن تنقشيها، او ممكن تخليها عاديه خالص. لايك اسفل الفيديو بقى لو عجبكم، لو انتم مكملين لحد كده يعني. طيب بعد ما بنشكلها كده بطرف السكينة، المهم انا هسيبها في فرن البوتاجاز، هرصهم في فرن البوتاجاز فوق بعض. احط الصينيه الصغيره من تحت وفوقيها الكبيره وفوقيها الاكبر، واسيبهم في فرن البوتاجاز كده ساعه ساعه ونص براحتهم خالص. خلي بالكم الفرن مطفي، الفرن ما سخنش خالص، مجرد بس ان انا بحطهم في مكان مظلم بس شويه بيساعد على الاختمار. خلاص كده. هسيبهم زي ما قلت لكم ساعه ونص براحتكم خالص. طيب بعد الساعه ونص بنعمل ايه؟ بعد الساعه ونص بطلعهم من الفرن بقى وابدا اشغل فرن البوتاجاز. هنا خمروا، زاد حجمهم شويه، فطبعا بشغل فرن البوتاجاز على اعلى درجة حرارة. خلي بالكم المخبوزات عشان تطلع طرية تستوي على اعلى درجة حرارة الفرن من تحت بس. بدخل بقى صينيتين كده اسويهم. طبعا ما ينفعش يدخلوا في فرن بارد، لازم يدخلوا على فرن حامي على طول. تمام. بعد كده بسيبهم بقى في الفرن براحتهم خالص. هما بيستوي اول ما بتلون من تحت وتاخد لون ذهبي من تحت، بروح انا مشغله الشوايه اديها لون خفيف خالص من فوق علشان تطلع كلها فوق وتحت نفس اللون. بس لما يطلعوا طلعيهم من الصواني ورصيهم في العلبه وغطيهم بفوطه. خلاص. وبعد كده ابدأي على طول كلوا منهم، طعمهم جميل جدا جدا جدا، طرية قوي. طعمها مظبوط، ما فيهاش زيت زيادة. يعني انا كنت في مرة دقت فطير ملاك كان الزيت بتاعه كتير ومدهن من بره. ده الزيت مظبوط، السكر مظبوط، كل المكونات طلعت الحمد لله، المقادير مظبوطه. يعني تقدري تعمليها وانت مغمضه عينك، فعلا مظبوطه. التسويه حاولي تظبطي بقى نار الفرن على اعلى درجه حراره عشان يلون بسرعه من غير ما ينشف. خلاص. تحفه تحفه تحفه. انا بقى قلت اجرب كده واحده مع كوبايه النسكافيه بتاعتي. فبصوا القلب بتاع الفطيره هش حلو،
طعمها حلو جدا وهشه قوي، وفي النص الزبيب. يعني انا ما كترتش خالص في الحشو، انا حطيت حشو قليل. يا رب الوصفه تكون عجبتكم، وما تنسوش تدعموني بلايك شير سبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، واهم حاجه كومنت اعرف رايكم اذا كانت الوصفه عجباكم او جربتوها قبل كده. اشوفكم على خير، باي باي.